بسم الله الرحمن الرحيم. يا علي يا عظيم يا غفور يا رحيم، أنت الرب العظيم الذي ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. وهذا شهر عظمته وكرمته وشرفته وفضلته على الشهور، وهو الشهر الذي فرضت صيامه عليه، وهو شهر رمضان الذي أنزلت فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، وجعلت فيه ليلة القدر وجعلته خيرا من ألف شهر. فيا ذا المن ولا يمن عليك، من عليك بفكاك رغبتي من النار، فيما تمن علي وأدخلني الجنة برحمتك يا أرحم الراحمين.